يجيو عندي ضيافي فطرة معايا. اي عرفتوا يا مس اموريس، انا ضد انني نصور الماكلة ديال الافطار، ولكن اليوم ما يمكنش. المهم اليوم جاي عند صحابي كما كتشوفوا، ثلاثة ديال جابوا الحليب، جاب لي فاش هذا ديال المعطر ديال الحوايج ديال الصابون، جاب لي منه زوج. صحابي مشاو فطروا عندي ومشاو مساكن يصليو التراويح. شوفي يا اختي، الرجال جابوا لي بوطه جديدة حيت mis amores و mis ديانيس. اليوم الصراحة اثر عليا شوية الصيام، لحقاش خرجت من 12 وانا خارجه، رجعت حتى ل5 ديال العشية للدار. دابا غادي ندير الفطور حيت غادي يجيو عندي ضيافي فطره معايا. اي alors جيت نقول لكم انني غادي نكون كنتواجد معكم في برشلونه، c'est la vie. اي واو، غادي نجي للسيلافي. الصراحة سيلافي عندي فيها بزاف ديال الذكريات، منهم الذكريات ديال فاش دابزت انا وبوبي، ولكن دابا تصالحنا شحال هادي، وذكريات زوينة عشتهم تما. الصراحة واحد البلاصة اللي très classe، très gentille وزوينه، وماكلتهم روعه. عرفتوا الا كنت كتعقلوا ستوريات فاش كنت كنمشي لسيلافي وتنطلب الماكلة وتنبقى ناكل انا ولونا حتى تخرج لي الماكلة من هنا. المهم انا غادا نكون معاكم اختي. وبالنسبة لل disponibilidad فكتكون عندي في الصباح وفي العشيه، يعني تكون contactاو مع ال manager ديالي، تفاهموا معاه وهو يقول لكم يعني الوقت، وديروا معاه الوقت ونديروا معاه، هو يدير معايا ونديروا مع بعضياتنا ونديروا كاملين. خير، دابا خصني نمشي نوجد. عرفتي مس اموريس، انا ضد انني نصور الماكلة ديال الافطار، ولكن اليوم ما يمكنش. المهم اليوم جاي عند صحابي كما كتشوفوا، ثلاثة ديال الباصل. المهم هما مشاو يصليو وعاد غيجيو يفطروا. عرفتوا انا اللي صايبت هادو، ما يمكنش مذاقهم. والبيتزا انا صوبتها، الله يعطيني الصحة اختي. فطور على الخضوريه. المهم la terrasse نجمعها شويه، كما يمكنش هاد اللذة ماشي normal. المهم صحابي مشاو فطروا عندي ومشاو مساكن يصليو التراويح. شوفي يا اختي، الرجال جابوا لي بوطه جديدة حيت انا البنات كان عندي هذاك ديال الغاز normal، ودرت اختي البوطه احسن. جابوا الحليب، جاب لي فاش هذا ديال المعطر ديال الحوايج ديال الصابون، جاب لي منه زوج. المهم غسلت مواعني اختي، كملت المواعن درتهم ليا تغسلوا. هذيك البلاصة ديما مرونة، ولكن انا غن organiserها، راه ان شاء الله من القدام غادا تبان organisada. المهم ضربت عليا بالجفيفه، الدار مزموعه مزموعه. انا البوطه غادي ندير ليها بلاصة هنايا، mis amores، خصني ندير ليها بلاصة هنا بحال الحليب. انا نوريكم الحليب فين ندير. مساكن جابوا لي 6 ايترو ومازال خصني ندير الضو هنا. yes، انا حنا ما تنشربوش الماء ديال الروبيني. صافي، انا مازال عندي اصلا واحد 2 لتر ديال الحليب، خصني نشري واحد الشبيكه اللي عندي فيها البصله والبطاطا. والبوطه غنديرها في هاد الحوش. يا ربي تغير الساعة، حيد طنجره. اوه، دير هادي هنا. اجا اختي، يا ربي نقدر غنهزك. عرفتو جات perfect. بلا ما تقولوا لي شطبي، ما غنشطبش. انا اصلا هاد البلاصة في غادا نصاوبها ان شاء الله. هادو غيتحيدوا غيتلاحوا. فهنا بالذات هاد l'espace هذا هنا يتساعوا ليا جوج بوطات، خص ديما يكون عندي ثلاثه، دابا عندي غير جوج اللي كنستعملو. هادي غنزيد وحده اخرى باش تبقى عندي جوج ديال السكر وحده نطيب بها. فاش غندير، فاش غادي يجي النجار، فاش غنمر العواشر ان شاء الله، غنصاوب هاد البيت هذا ديال الماكلة. هنا ما غنديرش اللوحه، غنخليها، ندير اللوحة شوية عالية حتى الفوق باش تقدر تخشى البوطه لداخل. ايوا صافي اختي، خلوني، هذا بيتي.